شوف الرجاله، الركراكي واش قال لهم؟ كون ما نلحقش، كون ما نلحقش. لا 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 لا. la Coupe d'Afrique. قال لهم لازم نلحق، لو كان تيليمينا في demi-finale ما نعاودش نولي حتى المغرب، استقيل. قال لهم. قدم الاستقاله. شكون هذا؟ ركراكي وليد. وين لحق الركراكي هذا؟ وكان يلحق demi-finale Coupe d'Afrique في نوفمبر، في Côte d'Ivoire في شهر جونفي، c'est un échec. ما لازمش نتيليمينا في demi-finale. هذا اللي دا المروك demi-finale Coupe du monde في قطر، وهذا اللي البرازيل. قرب لعندهم. حاب نروحوا لسان داونز نديروا 10 سوايع، وسان داونز كي يجيو عندنا يديروا 10 سوايع. درتوا عليا في ثلاثه. لا، ماشي درنا عليك. ماشي الناس اللي حقيقه ويتكلم. لا، بصح نعطيك انا الصن داونز. انت رضوان تحب دير لي كيلي في البلاطو. معليش، خليني. انت حبيت تدخل في الشعبويه. ماشي شعبويه. زعما تقول ندير لي كيلي في البلاطو، هي الحقيقه راهي منها. لا لا، بصح معليش. أنا قال لك الحقيقه. حقيقه واحده اخرى، الاهلي المصري، هل تشبه انت الاهلي المصري او شبيبه مع شبيبه القبائل ولا مع شباب بلوزداد ولا مع اتحاد العاصمه؟ ماشي كيف كيف. الاهلي المصري عنده الملعب تاعو، عنده centre d'entraînement، عنده ملاعب. احنا ما كانش، احنا لا، ما عندكش سفرية. ما عندكش الامكانيات، لا ما عندكش الامكانيات تاع أنا la récupération. والترجي. شفت انت المركز تاع الاهلي؟ شفته، نعم. الترجي. تعرف وراه الفرق؟ الترجي صن انا داونز. نعطي قلنا لك واش la الفرق. différence. نعطي لك الفرق. واشنو هو الفرق؟ الاهلي عندها، واش قلت عندها؟ عندها ملعب، عندها ال centre تاعها، عندها عندها les moyens de تلفزيون. récupération تاعها، عندها كل. parce que club professionnel. الصن داونز كيف كيف. انت عندك الاحتراف تاع الحومه و même pas تاع الفوضى، احتراف تاع الفوضى. نعم. هما كي يروحوا هما يجيبوا les titres 2000 خطره champion d'Afrique، بصح حنا كي راهم غير يروبورتيو لهم واش جابوا، واش جابوا، واش جابوا. هاي مازال عندنا l'USMA. خلينا دوك من l'USMA، même l'USMA انا نهضروا قبل ان شاء الله يديوها l'USMA، ان شاء الله نتمنى من قبل. بصح من قبل واش جابوا؟ غير reporté. صح، من راني نقول لك يا 2014 رضوان، صح. ال football ما يتريبورتاش، ما يتريبورتاش الماتش. عندك 27 licences يا خويا تلعب. لو كان الماتش اليوم وغدوه كاين un autre match وهكذاك وداروا لنا كارنافال في الشرا، équipe راحت منا و équipe راحت منا. سينما ضحك في السينما ما لعبش. السياسي لعبوا في la Coupe d'Afrique. ما لمسيو خطره. ولا مسيو. donc هنا تلعب. علاش قلت لك انا هنا لو كان كاينه fédération قويه صح معنى الكلمه، كما كان الله يرحمه رشيد خرواطي décédé، وحط programme مع la ligue هاوليك. كان رئيس رابطه هو. ما يصونيش لا تليفون لا يدخل X ولا Y. il a démissionné هو. كي démissionna. واش قلت لك من قبل؟ واش قلت لك؟ قلت لك ولا تكون صنديد démissionner، ما تقبلش هذا الشيء، لخاطرش هنا راك تهلك في الكره الجزائريه، الناس ما تعرفش ال football وتدخل روح reporter، عم بالهم كي تروبورتي مليح. ريال مدريد، جبتو ريال مدريد لعبوا البارح ولا البارح لعبوا وتبليسا لهم un très bon joueur كامافينغا تبليسا. هما يقولوا les supporters، لو كان ما يقولوا quelques supporters اللي ما يعرفوش، même هما عندهم اللي ما يعرفوش بالون، بالك تقولها ايه عن بالك انت هادو كذا، même هما عندهم الدراري ما يعرفوش البالون، اللي يعرفوا البالون يقول لك c'est le football، بصح عنده البديل. صح. عنده البديل l'entraîneur. تكلمت لنا نتاع الاحتراف حومه. تدخل في الشخصيه تاع الانسان والعزه تاعو، الشخصيه هي العزه، فهمت؟ اللي ما عندهمش بزاف الناس ما عندهمش. l'échec قلتها لكم قبيل ولا banalisé، quand y a des échecs و la fédération تاعك ولا ال club تاعك ما يحبسكش، c'est-à-dire ولات دخلوا للشعب الجزائري ثقافه ثقافه الدل، ثقافه الدل، قبلوا الخساره وكذا، بصح هي قعد والناس تطلع للسطاد تقول لك واش تحب كارداوه باش تشوف des deux côtés، ما كاش حاجه ما تمشي. هذه تدخل في شخصيه الانسان، l'échec ولا banalisé. الله يسهل على كل واحد. نبيل معلول démissionna في l'aller. شوف الرجاله، الركراكي واش قال لهم؟ كون ما نلحقش، كون ما نلحقش، لا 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 لا. la Coupe d'Afrique. قال لهم لازم نلحق، لو كان تيليمينا في demi-finale ما نعاودش نولي حتى المغرب، استقيل. قال لهم. قدم الاستقاله. شكون هذا؟ ركراكي وليد. وين لحق الركراكي هذا؟ لو كان يلحق demi-finale Coupe d'Afrique في نوفمبر، في Côte d'Ivoire في شهر جونفي، c'est un échec. ما لازمش نتيليمينا في demi-finale. هذا اللي دا المروك demi-finale Coupe du monde في قطر، وهذا اللي البرازيل تكا عليها. لو كان ما نلحقش demi-finale نحط la démission لتم خلاص. نخمو الأ. الأ، جيب الأ، كانت الأ يا اخي برك، جيب الأ، جيب الأ. ومن بعد قال لك bon، هنايا ما كاش ناس عندهم des intérêts، ناس عندهم مصلحة ضد الجزائر. قالها سليم منا. عندهم مصلحه، ماشي عندهم مصلحة بصح ضد الجزائر، مصلحة ليهم الاموال بصح ضد الجزائر. واش نزيدوا؟ هيا نجيبوا من الهيه من تاع 16، من تاع 15. لو كان كاين championnat تاع 6 سنين بال biberon يجيبوهم لنا من الهيه مع يماهم كاع، يجيبوهم لنا من الهيه. والله العظيم لو كان كاين تاع championnat تاع 6 سنين بال biberon غير يجيبوه مع يماه، وتجي من الهيه جاكلين وتقول لك انا راجلي كان algérien aussi. وانت ولادنا مكرازين. شكون اللي يخطط هذا الشيء باش ضد الشباب الجزائري؟ كاين ناس اللي راهي تخطط هذا الشيء هذا et c'est pas normal، c'est pas normal que اليوم ما عندكش fédération، c'est pas normal واحد ما يتحرك، c'est pas normal. نعطيك انا ب les preuves، انا ما نتكلمش بالهضره بك. اليوم كي نقول كاع واش قلت لكم، اليوم le football algérien راهو une catastrophe nationale، خسارة من الفوق حتى لتحت. même les او تكلم عليها رضوان، même les U18 تاع les Jeux méditerranéens نسيناهم، كيف كيف éliminés، toutes catégories ont été éliminées، aucune réaction ni officielle ni تاع X ولا Y، rien du tout. ولا لا هذه. اما لا خويا، نقول لك حاجه، دوكا اليوم ما نوم انا لا قدور لا سليمان. حبوا هكذا تكون الكره، حبوا هكذا تكون الصورة تاع ال football algérien، eh ben هذه هي. خليني نوري صور. كره القدم honnêtement، انتم راكم تتكلموا على علاش ما كاش موسى صايب، علاش ما كاش صيفي. عندهم خبره. انا جاي على بالي عندهم خبره، ما يجيوش. ما يجيوش لخاطرش tout est faux. un président fédération يندار c'est faux، لانه هو كي يجي ما يجيبش معاه des footballeurs بالقمه، pratiquement les mêmes، les mêmes، pratiquement les mêmes. طلع عماره، عمارة شرف الدين خدم، حب يغير، ما نجمش يغير هذوك البيرو تاعو، قعدوا les mêmes. جا هذا les mêmes، الاخر les mêmes، الاخر les mêmes، ويا رايحه. c'est-à-dire le football il est pris en otage. صح، مخطف. ما يجي يخدم لا موسى لا مسعود لا قدور. يحبطوا وين اللي يلعبوا foot، اللي يلعبوا شوية football تحت يخدموا، ولا اللي باينين كيفاش يسيروا. هذا هو، c'est une politique pour ne pas laisser les compétences ولا les internationaux ولا les mondialistes ولا les champions d'Afrique يدخلوا ال football. نتوما ما تدخلوش ال football، حنا يدخلوا quelques-uns، quelques-uns اللي يجيو معانا يقولوا لنا لينا انعام خويا، نلبس costume marron، ندير لك حديده هنا، وانت يا ك ancien لعب شوية تجي تقول oui. تحيلي. واحد اخر ما يتحيلوش. ان رحيم ما يخدمش، خدامش معمر ما يخدموش هكذا، ما كاش اللي شنو الفلوس؟ لازم تغيير سياسي à la tête du MJS et à la tête de la Fédération algérienne de football. حنا نتكلموا على ال football، لازم يكون واحد اللي يجي يغير هذا الشيء وخلاص التدخلات وخلاص بني oui. اش بيكم يا ناس؟ On a été éliminé شحال؟ six. تقريبا سته. ستة، واحد ما تحركش. كاع les catégories. على بالك. U15، U17، U18 في الالعاب، U20، U23. U23، على بالك c'est grave، c'est très grave. والصرا والأ. واحد شوف والصرا، est-ce que سمعتوا النداء تاع وزارة الشباب والرياضه؟ هذه هي البطاقة الحمراء. ما كانش. est-ce que سمعتوا هذه la fédération تاع الناس هادو، انا ماشي تاعنا، ما نعترفش بها، كاش ما هضروا؟ شوف نعطيك. ما كاش. علي نعطيك مثال بسيط، بسيط جدا، مثال بسيط جدا يظهر على واش هو يقول. على مستوى la DTN، c'est toujours les mêmes اللي كانوا يخدموا مع محمد روراوه، زادوا خدموا مع خير الدين زطشي، زادوا خدموا مع عماره، زادوا خدموا الان، surtout على مستوى l'administration. خليني برك نكمل الفكره. لكن واحد كيما عبد القادر حر اللي هو mondialiste تم تنحيته، علاه؟ وخدامه. وشنو يقول لك؟ ما نعرفش انا عبد القادر حر. عبد القادر حر بالمستوى تاعو في المستوى العلمي والمستوى تاع كره القدم كلاعب سابق يتنحى، وواحد اخرين هذوك اللي يجيبوا الوراقي وتلقاهم يعيطوا les anciens joueurs بين قوسين، زعما روح جيب dossier وزيد يشنف عليك، هو ما يعرفش ما با يبلوكي بالون، يقول لك جيب لي ال dossier باش نديرك تاع CAF B و CAF C وال CAF A، وهو هما قاعدين من 2010 ومخبيين، ما تشوفهمش كامل. بصح انت ما اسمح لي علاش. اسمح لي باش نكمل في la lancée. تكلمت على les présidents fédération، هل عمارة شرف الدين شحال خدم؟ عام؟ هكذاك. عام، نقولوا عام، لا نقولوا عام. كيف في عام انت تنحيه؟ هو démissionna. هو démissionne. Il a eu le courage de démissionner. هو انا ما نامنش. معليش démissionne. عليه عليه. واش دوكا انتوما وعلاش واش عليه؟ هذا رايك، انا ليا ما نامنش démissionne. un commis de l'État عمرو ما يديميسيوني، ما كاش، rare rare في بلادنا، rare، très rare. ينجموا يقولوا له روح، وعلاه يروح؟ عام مازال ما شفناش خدم، كان في الطريق وكان يافونسي، ممكن جينا ناس ودا coupe arabe. دا coupe arabe مع بوغرا. ويخسر في الاخر، ماشي pas lui même، ماشي هو، نقولوا دا coupe arabe داها l'entraîneur و staff، هو ساهم les moyens، كيما l'élimination قال ماشي هو، ساهم ب les moyens وتحبس. علاش يروح؟ il fallait لازم كبش فداء، لازم واحد يروح. صح، من بعد تعاود تزيد ديرنا fédération la même chose، تبدل غير la tête، la même chose، تعاود تنحي الراس وتحط لنا واحد اخر. علاه؟ On a besoin d'un président de fédération عنده ماشي قبل ال compétence، عنده personnalité قويه، هو اللي يدخل في كره القدم، هو يحط الرجال. غيروا القوانين باش يتنحاو الناس. انا كي اليوم انني مريض كي شفت aucune réaction تاع اكبر catastrophe في ال football في العالم كاع. خلينا ما نروحوا للبطاقه الحمراء مباشره، لانه او سبقني وما عندوش la feuille de route. البطاقة الحمراء تتعلق بهذا الامر. اعطيني jingle. feuille de route، feuille de route، بلا feuille de route، حنا ناس تاع ال football. la déontologie تقول كل واحد يحط، فهمتك؟ كل واحد يحط. البرازيل organisات coupe du monde في البرازيل، في le soir même، مور في الليل داروا اجتماع ب les anciens، بزيكو وجماعه. علاش البرازيل لحقت هكذا؟ حنا مازال ما حتى aucune réaction. هذه هي البطاقة الحمراء justement. عطينا امر جلل، في حين انه قال حياتنا كاع وحنا كنا نقصاو في الفئات الشبانيه. واش عليه؟ واش عليه؟ هادو تسمى، علاش قلت لك ils ont banalisé l'échec. هادو لم يقولوا هكذا، نقولوا مش عليك، avant كانت الخساره، اي بصح انتوما كاع روحوا، هادوك راحوا، يروحوا، انتوما كاع كيما راحوا هادوك روحوا، خطيو ال football. يا اخي الاولين كنت تقولوا هكذا، ولو كلام شارع، هذا كلام تاع شارع ماشي تاع مسؤولين، كلام تاع شارع. روح انت غدوه نبيل معلول يسقسيوه dans un an ولا تشوف ولا يقول كلام différent، تشوفوا كلام محترم، ولا تشوف ركراكي غدوه وان شاء الله يروحوا يديو حتى la coupe d'Afrique ولا la coupe du monde كاع يديوها ولا يتيليمينا، ما يقول لهمش هذا الكلام، يحط ويروح. الناس مسؤوله. انا خدمت خويا، ما نجمتش نروح، ما نهضرش على اللي فات، ما نهضرش على اللي فات. انتم هنا ما كاش، هدمتوا ال football، درتوا سور، بنيتوا la muraille de Chine على الناس les compétents، غلقتوا عليهم ب les réseaux، تخلصوا certains بالمعارف تاعكم، بالجهويه تاعكم، بكلش. vous êtes incapables d'emmener l'Algérie au moins الفوق. ما كاش اللي هو يشرف واللي ما يشرفش خويا، ماناش نقولوا ما بالعاني ولا ما نجمتوش، vous quittez la table ولا ما تروحش من الطابله، كاين اللي يقولوا لك روح، ولا المسؤولين fédération MJS ما يقولوا لهمش روحوا، وزيد طلع الفوق ما يقولوا لهمش روحوا. يا اخي وعلاش حنا نربحوا العداوه؟ احنا نكريتيك تاع l'entraîneur ما خدمش، تاع ال président fédération، وعلاه حنا ناخذوا الاخر علينا؟ حنا قالنا نوليو هنا، حنا قالنا نوليو incompétents ونوليو نجيو هنا نجيبوا الوقت. لا باس، oui سيا ولد سيا وملاح، ونقعدوا غير نتمسخروا. يا اخي لا اخويا، كاين اللي عنده قلبه حار وكاين اللي عنده قلب تاع الدجاجه، ماشي كيف كيف خويا، ماشي كيف كيف. il faut qu'il y ait une réaction. ماشي les entraîneurs حنايا الناس كاع تروح، الناس تحط démission، الناس ما كاش وما كاش اللي يقول لهم. على حنا نربحوا العداوة مع هاد الناس؟ علاش؟ دي فهمني علاش ما نديو دراهم، ما نكدا ما نكدا، ونزيدو نربحوا العداوة مع الناس هادوما؟ pour rien. c'est trop يا اخي، c'est trop بزاف.